ياك فاطمة خويتي، هادو هما فعايلك. ياك الخطاب جاي لعندك للدار وضربها بنكره. حنا خبارنا واخا تديها منا، وانت خبارك تا واحد ما يديها. لا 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 لا، وعلى العيالات اللي عرفوا يدسوا سرارهم، ماشي بحالي انا وعيطونا وديك الهبيله ديال نعيمه، كلشي يدي سعرنا. ولكن دروك كنيت نعيط لنعيمه ونقول لها فاطمة راه جايينها بنتها الخطاب وضربها بنكره، وشتهم بعينيا. وشوف بعد العريس كي داير، العريس داير الطوانك، ويلي ويلي على الرجالة ديال اخر الزمان. ايوا شله ما مضرق علينا، كون غير كان شي راجل بحالو بحال الرجال، يا ما عرفناه واش منا ولا من الرجال. هانتي اختي الغالية، كنت سعفتيني، كون غير لبستي لك شي كسوه واحدة اخرى من غير هاد الكسوة، راه جينا كنتشابهوا، ما جاتش نلبس انايا بحالي بحال زينب وتلبسي حتى نتيا بحالنا. خليني غير انا وزينب اللي نلبسوا نفس الكسوات، وانتيا شوفي قلبي لك على شي قفطان ولا شي حاجة، زينب عندها شي الحوايج، المهم كونوا مختلفات باش ديك الساعة اللي عجباتهم شي وحده فينا يعرفوا يقولوا هذيك اللي لابسه الكسوة الفلانية ولا هذيك اللي لابسه القفطان. واش فهمتيني شنو باغا نقول لك اختي الغالية؟ عاودي اش قلتي؟ ايوا مزيان تبارك الله، باغا تبيعيني زعما العجل، نمشي نلبس كسوه وحده اخرى باش نتوما اللي تبانو مفركسات وزينات، باش يختاروا وحده فيكم وانا ما يديها فيا حد. والله لا كانت ليك، انا غنبقى لابسه هاد الكسوة ونبقى دايرة هاد الشي حتى يجي العريس اللي غادي يختارني. اما انتي ديك زينب ما غاديش يديوها فيكم، انا تبارك الله مسراره ومقبوله وزاينه، وحتى هاد المكياج اللي درت جاتني سر في سر وزين في زين. واخا انتي كاع مسمومة وما بغيتيش تقلبي لي على شي تاج بحال داك التاج اللي دايرة، ماشي مشكل، غير هادشي اللي دايرة يقضي الغرض. شتي اللي زين زين واخا يعوم من اثنين. يا على مسمومة كيفاش دايرة، ايوا راه جتيها غير في راسك. كي شتي اختي العزيزة، الا ما خليتينيش نتزوج قبل منك والله لا تزوجتي، انا راني حالفه بحلوفي، انا الاولى اللي غادا نتزوج. ايوا من حدك شاده معايا العكس والضد، غنبقى بنبت هنايا وما غاداش نخوي لك الطريق. اما حسن نتزوج ونخوي لك الطريق وحتى انتيا تزوجي، ولا نبقى لك عكوس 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 ليك في طريقك. ايوا فكري مزيان اختي العزيزة. والو شتي هضرتك ما تشري معايا خضرة، وهاد المرة خويتي ما غاتدي مني باش تنقي سنديك، خليني انا نتزوج الاولى ونحيد لك من طريقك، ولا ما بغيتيش انا اللي نبقى لك عقبه في طريقك. وانت كاع هاد الهضرة اللي سايرة تقولي لك فيها وانت كاع قوليها لمخك، والله لا بقيتي درتيها بيا واخا ضليت هضري حتى الصباح. انا بغيت نتزوج وصافي، يكون شي راجل زين وطويل وبحال داك الممثل اللي كان مثل في سامحيني اللي سميتو كمال، بحال هكاك بغيتو يكون تبارك الله، ويكون حنين ويكون معقول وصافي. وديك الساعة انت كاع بقاي من ورايا وتعزلي في الرجالة، داك الراجل اللي بغيتي حتى يجيك. المهم خليني انا نتزوج قبل منك. بغيتي غير كمال اللي في سامحيني صافي، جاك كمال ساهل ما داوه لالياتك اللي هما ما بقيتي غير نتيا. والله الا قالت لك بغات كمال باش جاك بزينك حل عيونك فصالتك هضرتك، ايوا يشويني فيك. الله يعطينا شي قردة انا اللي دايرة فيك راسي، انا اللي هبيله نيت. العالية الغالية، اش هاد الحالة دايرين في روسكم؟ ومع من تشاورتوا باش تلبسوا حوايجي؟ ومالكم على حالتكم مزوقات ومقادات؟ راه اليوم الخطوبة ديالي ماشي ديالكم. يا تلقيني خلاص هالشوماش كي راني ما مساليه، جايين عندي شي ضياف، واش ما كاين باس غير عيطي. يا تيا نعيمه خويتي، وانتي راني عيطت عليك باش نجيب لك الخبار جديدة. وكيشتي اخويتي انت كاع صحيبتي وحبيبتي واللي كانت تقوليها ليا تا انا ما نفوتكش. كشت هاد الخبيره طحتي ليا في البال، قلت نقولها دروك نويعي ما صحيبتي. والله الا هاد الخبار جبتها من كاع الخابيه، يا والو شي واحد واش باقي سايق ليها الخبار. يا غير انا كنت غادي نتقدى بالحانوت ونيتي حصلات فيهم وشفت كل شيء. كشتي فاطمة الصفيريطه، يا كشتي كتقشقش على خبارنا، يا كلشي تبغي تعرفوا منا وهي والو واش شي واحد يطالع بخبارها. كشتي قلت لك تلاقيت معها البارح تقدى، انا كرهت عليا، قالت لك راها سايرة تقدى التقضيه ديال الشهر. ايوا تا دروكا كنت غادي نتقدى خواتي من الحانوت وهما يبانوا ليا شي ناس جايين، بقيت حاضيه وما شفتهم هازين الورد والشوكولاط وباين عليهم خطاب، بقيت حاضيه فين غيدخلوا وهما يدخلوا عندها. اها انتي ليك شوفي لك بنادم، شتي شو ما سير نقول لك، راه كنقول لك بنادم خايب. يا حنا خباراتنا كلها تديها تبقى تسول فينا وتجر لك في لسانك، يا ومن خيباتها بالطبع، من خيباتها بالطبع. يا تبقى عليا انايا كل هبيله، يا غير هبيله وقالوا ليها زغرتي، نبقى نعاود ليها الغابرات وجدادات اللي كانت نقولها ليها. يا قول حتى هي اليوم جايين في بنتها الخطاب. يا دابا عاد فهمت. ويا الصحيبه وياه الناس اللي عارفين، الناس اللي عارفين كيفاش يسيروا امورهم. اما حنايا غير مسطيات وهبالات، كون حنا اللي جايين الخطاب لبناتنا كون دلحناهم. اما هي ما مسيقه لحتى شي واحد خبار، لا قلب مطالع لا عين شافت. يا والله تا غير بالصدفة، كون ما كانت بالصدفة تا السيدة تبغي دير العرس تضرب الكحل في الابيض غاد تبدا تعرض علينا جو مرحبا بكم نهار العرس، راه نهار الفلاني الفلاني، يا تبقى كالصدمه لينا. هي واش غادي نقول لك، هادي علمتني، ما نكذبش عليك انا نعيمه اختي علمتني ابدا. واش نبقى نقول شي واحد شي حاجة من غيرك انت اللي صحيبتي. يا قلتي لي حتى هي اليوم تخطبات، هي شي وحده تاني اليوم خطوبه ديالها وما في خباريش. يا شكون تاني هادي شكون؟ يا قولي لي انا راه ما في خباري ما يتعاود. شي واحد اليوم تاني جاي يخطب شي وحده من الحومه ولا شنو؟ ها لا قلت لك زعما تا هي بنتها تخطبات، يا زعما بقات عندها غير هذيك البنت تا هي تخطبات. ايوا مزيان. لا هشوم اختي، انا كنت كي الهبيله اللي كانت نعاودها وربي شاهد عليا، يا عمري ما نكرت عليكم شي حاجة، راكي عارفاني اللي في قلبي على لساني. واخا ملقطاها عين كنقول ماشي مشكل ماشي مشكل، كتبها الله مرحبا بها، ما جات لا بعين لا بحسد. واخا انا حاسه ببنادم حاسدني، لا فيا لا في بناتي لا في راجلي لا في دويرتي لا في كل شيء، واخا هكا كنبقى نعاود لعباد الله. ولكن نتوما ما نكرش عليكم، ما نكذبش عليك، انتي كاع عيطونا صحاباتي وحباباتي، نهار بنتي تبغي تخطب نقولها لكم وتكونوا نتوما من حاضرين الاولين ابدا. واش نكر عليكم؟ ايوا شوفي كي شتي جايين عندي شي ضياف يا تندير نهضر معاك، يا درك راني ما مسالياش، ولا نجي عندكم الحومه وديك الساعة نتحدثوا على خاطرنا. ومالكم اولاد خويا ما بقيتو تصيفطوا لينا، ما بقيتو تهضروا معانا انت واختك والو، واش تصيفطوا شي l'audio؟ اما هذاك خوك خلاص ما يسول فيناش بحال حنايا ماشي هلو حبابة. ولكن ماشي مشكل، تربيت امكم خرجاتكم حاشية، هادشي راه ما يبغيه لا الله لا عبدو، راه ما مزيانش بنيتي. زعما راكي تفهمي في الدين وتفهمي في كل شيء، راه قال لك الجنة ما يدخل ليهاش اللي قاطع رجل على حبابة واللي ما يهضرش معاهم. لا عمتي بالعكس، ماما عمرها ما قالت لنا شي حاجة عليكم، وانا غير مع الوقت والحفاظه راكي عارفه هذا اخر عام كان عندي في القراية وكان خاصني ضروري نحفظ ليه، وعاد بنتي والشغالات راه الله يحسن العوان، كل واحد وعنده ظروفه. اختي حياة هي راكي عارفاها ما غاداش تكون مساليه، ولكن قالت لي داك النهار انها كتهضر معاكم، وحتى انا مرة كنصيفط لعليا audio كنسول فيكم كاملين، وحتى عماتي كلهم كنصيفط لهم audio. علاش ما غاديش نسولو فيكم؟ بالعكس راكم عزازين علينا، راكم خواتات بانا وعماتنا ومن لحمنا ومن دمنا. على انت يا بنت خويا باقا تقرايو؟ ياك داك النهار كنتي تقولي ساليتي باغا تدفعي الدكتورة، وانا جات عليا بنت خويا سيري تركني وقابلي راجلك، ما عندك ما ديري ماشي قرايه. تبارك الله عطاك راجل زين ولاباس عليه، ما بخاصك حتى شي خير. اش باغا ديري بهاد القراية وبهاد الخدمة؟ ياك ما خاصك من والو وكيعطيك الفلوس، اش بغيتي تاني اكثر؟ قابلي ولدك وقابلي راجلك وبعدي من القراية. هادو اللي قراوه طفروه، وبالحق راه كيقولوها اللي عطاه ربي القناعة ما خلى ما عطاه. نتوما والو واش قانعين؟ وقنعوا قنعوا وما تبقاوش تشوفوا اللي فوق منكم، بقاو تشوفوا غير اللي تحت منكم. راه قال لك لي ما قنع بخبزه غيشداقها. داكشي اللي جاري فيكم نتوما، عطاكم الرجالة لاباس عليهم، الفلوس غير تشتت ومازال طامعين تخدموا. ايوا الله يستر، هادشي اللي نقول لك بنت خويا. يا كون غير سعفتيني يا نعيمه اختي، ديك البسطيله تخشيها طيب دروكا ومداو نسخنو دروك يوقفوا علينا. ايوا تخافي غير يوقفوا علينا ومداو نتجاراو، والله وما نسخنو دروكا كيجيو الضياف نقعدوا معاهم شوية ومداو نحطو في الماكلة واتاي بلا ما نسبقوا ليهم، نخليوه ليهم حتى العشية. يا تسناي بعدا نمشي عند ديك السليعفانه ديال بنتي نقولها تعيط عليهم تشوفهم فين وصلوا، واش قربوا ولا باقي. ها هي دروكا الجوج مازال كاع ما كاين ليهم الحس، ما عرفت لين باغيين يجيو. ايوا ديك الساعة لا كانوا قربوا عاد نبداو نسخنوا ونطيبوا، ماشي تاني نسخنوا كلشي ونبقاو حاطينهم تيبردوا. ايوا كون غير عيطت عليهم انتي يا اختي نعيمه، لاش غادا تعيط عليهم بنتك؟ راه غيقلوا منها يقولوا خفيفة. عيطي عليهم انتي وسوليهم. ويلي با اختي الكبيرة، الكبيرة اختي، واش انتي جايبه الخبار ولا لا؟ يا راه هاد الجيل ماشي بحال داك الجيل اللي كنا فيه. ياك شتي هاد الجيل يا الطفلات اللي فيه يطيروا من المقله، ولا هما اللي يصيدوا الرجالة ويجيبوهم حتى للدار يخطبوهم، وتلقايها مشات تعرفت على امو وتعرفت على باه، وتغسل ليها الماعن وتصلح ليها الحوايج وتسيق ليها وطيب ليها الحلاوي، وامها كاع ما جايبه الخبار. يا اللي عطا عطاها اختي، راه هي اللي جايباه وهي اللي عندها نمرتهم، اما انا راه ما عندي لا نمرتهم لا والو. ونهار كانوا بيجيو خطبوها راه ما قالوهاش ليا انا، راه قالوها ليها غير هي. يا والله ما كذبتي يا اختي نعيمه، هاد الجيل ما بقى يحشم ما يبقى يرمش. انا نعيا ونهضر مع بنتي كنقول لها شوفي يا راه الخفيفة يديها البرد، ثبتي ورزني وحصني، ما عندك لاش طيري، نهار يوصلك مكتابك ورزقك راه يجي عندك حتى للدار. انا والو اختي ما يعجبنيش بحال هاد الشيء، والحمد لله بنتي شبهاتني في ثقالتي. ايوا سعداتك بها اختي الكبيرة، اما انا هاد العفريته هاد السليعفانه اش نقول لك، خرجت ليا من الجنب والو. واش شبهات ليا بنتي كريمة ولا حياة اللي كنت نقول عليها خفيفة، يا جات هاد السليعفانه يا كلشي ضرباتو ليها في الزيره. يا اش نقول لك، طير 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 من المقله. يا جات هذيك سي المراهقة ولا ما عرفت لباباها، يا ما عطا لها يمتى تتزوج. ايوا يا ربي كمل في هاد الخطوبة وتتزوج وتمشي بلا ما دير ليا شي شوهه ولا شي فضيحة. خايفة اختي الزهرة والله الا خايفة وبزاف، قلبي باغي يسكت من الخلعة. لا ما تخافي ما والو، ان شاء الله كلشي غادي يدوز بخير. ايوا انا اللي عارفه على اختي حنان، شخصيتها قوية وما كتخلع ما كتخاف من حتى شي حاجة. دابا شنو تبدل؟ والله الا مازال ما تيقاش باللي حنان اختي كبرات وغادا تتزوج ان شاء الله. واش كطنزي عليا الزهرة؟ اش من زواج الله يهديك، غير شاده الخاطر لماما وصافي هي وبابا، اما انا ما تخليش لخاطري. واش انا في الاخر ايامي غادا نتزوج براجل دير حوالق في ودنيه؟ راه ما كتدخلش العقل. انا باغا شي راجل مثقف يكون عنده شخصية وكاريزما، ماشي بحال هاد. المهم انا ما عجبنيش والله ما عجبني، انا غنجلس معاه وديك الساعة غادا نشوف عقليته كيفاش دايرة. عجبتني عقليته هي هذيك تبارك الله، ما عجبتنيش ما عندي ما ندير به. انا كيعجبني الراجل الثقيل والمرزن، ماشي بحال هاد قزوقزوات خفيف، وما عجبونيش دوك الحوالق اللي دير في ودنيه، ما تعرفيه واش راجل ولا مراة. والله الا ضحكتيني حنان اختي. دابا هو راه عايش في المانيا، كابر تما ومزيود تما، طبيعة الحال غادي يكون متبع style ديال تما ماشي ديال هنايا. وان شاء الله فاش غادا تزوجي به غادا تبدلي ليه style ديالو كامل، كيف ما انا بدلت style ديال ياسين. واش عقلتي ياسين كيفاش كان كيلبس؟ ما كانش كيعرف يلبس، نسيتي نهار كان كيلبس غير دوك السيرفيتات ودوك الصنادل حالتهم ودوك السبرديلات حالتهم. ايوا غير تزوج بيا وانا نعلمو كيفاش يلبس، حتى انت ان شاء الله غير غادا تزوجي بيه وزيدي يحيد دوك الحوالق ما عندو ما يدير بيهم. والله ما عرفت الزهرة اختي، دابا قولي لي الصراحة كيفاش جاك؟ زعما كيبان ظريف، نقدر نتفاهم انا وياه؟ الصراحة ما عندي ما نقول فيه، العيب اللي فيه هما دوك الحوالق، وراني قلت لك من بعد قلت لك تحيديهم ليه، ولكن تبارك الله عليه عرفتي مرزن. فاش جلست معاهم ما هش فيا عيني، حاضر راسو، يعني بحال داك النوع اللي كيعجبك، ياك بغيتيه مرزن وثقيل، ها هو جابو لك الله. وانا في نظري اختي حنان الا مشيتي حتى فلتي هاد الراجل ما غاداش تلقاي بحالو، تبارك الله باقي صغير وعنده كاريزما ولاباس عليهم، وشنو بغيتي كثر؟ الكاريزما فين شتي اختي الزهرة هاد الكاريزما؟ هادي غير زدتيها من راسك وكذبتيها، ما عنده لا كاريزما لا والو، راني كنت كنطل من الشرجم فاش كانوا جايين. المهم غنجلس معاه كيف ما قلت لك وغادا نشوف. وماما وباباه كيفاش جاوك؟ كيبانوا الله يعمر ليهم الدار، ولكن فاش هضر باباه عرفت شخصيته كيفاش دايرة، ديك الشخصية القوية، داك السيد الصارم اللي كيبغي غير المعقول وما عندوش معلف والدوران كيف ما كيقولوا المصريين. اما ماما حلوة زبدة دريويشه يا اختي، عمري ما شفت شي مرا بحالها، كتخرج من فمها غير العسل. والله الا سعداتك حنان اختي بهذيك العدوزه. على ما بان ليا الزهرة اختي باغا فيا الخدمة، شتي كاملين شكرتيهم باش حتى انا نغامر براسي ونتزوج، شتي واخا ضليت تشكري فيهم حتى نجلس معاهم ونشوفهم، الا ما عجبونيش والله لا قبلت بهذا الزواج، واخا بابا وماما يسخطوا عليا. وزعما انا اللي حمقى دايرة فيك راسي. ايوا نمشي نشوف بنتي ابرار، كره راها فاقت.